se voient pas entre eux. Ils ne voient que ce qu'ils ont envie de voir. Ils ne savent pas qu'ils sont morts. Et tu en vois souvent? Tout le temps. في راسي كاين des cauchemars، اني ديما نحلم، نحاول نحلم بصح à force ما بقيتش نحمل. واش نعمل؟ واش تحب؟ مش سهلة. La seule solution لازمت لي نبلغ الرسالة. واحد اليوم كنت راقد وغارق بالنوم، جاني في المنام واحد ال jeune باين مهمومه، قشو كان مبلوله ممزقه وموسخه، لحمه كان ازرقه منفخه ومفسخه، ريحه تاعو فايحه تقول عليها جيفة عبده، بالسيف ما يهدر حتى باه ينطق ويتعذب. عندك الحق كي تتخيلوا وكي تعافوا، بصح من بعد يغيدك كي تولي تعرفوا. قال لي اني jeune حبيت نحرق في البابور، لقيت جماعة قالوا لي الدراهم دوك d'abord، باباه منعوه ما حبش خلا يسمع له، هو خشن راسو راح سرق ذهب تاع عمو، ركب في فلوكه وكانوا غير في ثلاثة، قالوا له ما تجيب والو لا passeport لا قش لا ماكله وبلاك لا تروح تهدر الناس وزيد تتحدث. قال لهم ما تخافوش اني ما هدرت لحتى واحد. مشاو على بكره قبل الصبح والفجر، السما بلا القمر غير الظلمة تاع البحر، الجوع والشر والبرد يكسر الحجر، الفلوكه يتتجر والموجه تكبر وتشر، هو يدعي بهلا marine ما تقدمش، الماء ما يدقلش والدعوة ما تتقلبش، قلبه ما حملش غير يخبط ويضرب، مسكين من الخلعة حتى الدم تاعو كبد. حتى من بعد الحكاية بدات تدور، جماعة اللي معاه صاي طفاو الموتور، واحد جاه طول في يدو هز حديده، حابين يقتلوه ويطيشوه في بلاصة بعيدة، يسيب عيطه ويسقسيو عليهم، يضربوا فيها هو يبكي حاول فيهم، من الاول محاينهم معولين على راسو، بالدراهم باع نفسه بالصوار خلص بلاصتو، بعد رماوه به البحر يديها، هو غارق في الماء ويخمم غير على والديه، ما لا بلغ عليها به يدعيولو في الصلاة، وانايا راني هنا كل soir. في راسي كان des cauchemars، في راسي كان des cauchemars، ما راحوش خلاه ما راحوش خلاه، في راسي كان des cauchemars، في راسي كان des cauchemars، ما راحوش خلاه ما راحوش خلاه. وفي نهار واحد اخر جاني واحد في المنامة، ما فهمتش هذا انسان ولا phénomène، مفلق بكرشو ومصارنو كلها خارجه، رجليه مقصوصين والكبده والريه مطيشه، راقد على ظهره في نص بركة تاع دم، وجهو كان مdéformé ومخو خارج على العظم، ما فهمتش الاعضاء دم والجسم كيفاه تقسم، ما قدرش يهدر بصح فهمتو شحايب يقصد. قال لي اني jeune كنت صح normal، روح شوف تصويرتي ياي محطوطة في ال journal، كنت لاباس بيا واقف الصح بصحتي، نحب نزهى نحب نلعب نضحك مع صحابي، صح كنا عايشين في بيوت قصديرية او قصدو باللي يقصدو الميزيرية، عندنا فاميليا اللي حبونا ورباونا، بصح الله غالب الصوارد اللي ما كفاونا، كرهت مالا بديت نتكيف ونشرب، ساعات نبات برا في الطريق بان نتشرد، نجرب حاجات غير باه ننسى الهم، مملكة توجعني نقول الشهني نستهل. المهم واحد النهار جاونا حيد دعاونا، قالوا لنا تحبوا تمنعوا ارواح واطلعوا معانا، الصوارد وعنا ونزيدوكم في القوة، والناس اللي قلقوكم ونعطيوهم بالعقوبة، غرونا في عقولنا بالهضرات تاع الدين، حكايات المبدلين لا من القرآن لا من الحديد، قالوا لنا هزوا الحديدة او ربي بين عينيكم، وحنايا ما تخافوش دركم قوموا بوالديكم، هكاك كل يوم يحكيوا لنا غير على الموت، في الصلاة في السجود في الكاشيات في اللي قوده، حتى واحد النهار لقيت روحي ماشي بالسيف، راكب في مازدا ومشارجي ب les explosifs، ما فهمتش وعلاه ما فهمتش كيفاه جرات، نسوق وكرشي معمرة متفجرات، كون صادم في واحد البلاصة والناس كلها هاربة، ما فقتش خلا حتى نتفلق ديك البومبا، من تما وانا هكا في الحالة ديا، والارواح تاع العباد اللي قتلتها دايرين بيا، ربي غاضب عليا خايف واش حيديروا ليا، اليوم اني ندمت غير قول لهم يسمحوا ليا. في راسي كان des cauchemars، ما راحوش خلاه ما راحوش خلاه، في راسي كان des cauchemars، في راسي كان des cauchemars، ما راحوش خلاه ما راحوش خلاه. اي ديما كيما هك، بصح ساعات كاين الليالي نشوف وحايد يحيروني صح في بالي. كيما نهار اللي جاني عبد لابس غير ال blanc ابيض والضو داير بيه قوي à fond، tellement كان قوي انا قريب نتعور. هو صافي مسرار وجهه منور، جاني صافح او باين انسان صالح، بصح حرت وش دار بهكا صبح. قال لي بكريا كنت فقير كي كنت عايشة، كنت جندي بسيط في الصفوف تاع الجيش. نتفكر à peu près باللي كنت مع l'ANP، بصح ما عم باليش كان مقاجي ولا appelé. نشفى غير عصحابي والضحك في الريبكتوار، الشيخات والتركيبات يجيبوا لنا ليالي طوال، الغنا والتطبال شحال سهرنا وقصرنا malgré la souffrance راك تعرف الكازرنا. حتى واحد الصباح نط ننظف ال classe، تما درنا ratissage وقع فيها accrochage. نشفى على الرصاص كان الحس وضرب كبيرة، وكتب المكتوبة وعفست على كمينة. كي تفلقت la mine انا حليت العينين، لقيت روحي مرتاحة وعايش في نعيمة. قالوا لي كنت وفيت في سبيل الوطن، قلت لهم كون عم بالي اني جيت من قبل. قالوا لي هاك عشت 30 من العمر، قلت لهم impossible تقول ساعة ولا اقل. حبيت نتفكر شوية دوك العوام، قول عليا كنت راقد والحياة كانت تمنام. نسيت هذاك العذاب والمشاكل اللي عدات، وليت مليونير وما marché milliardaire. وين هو السرير تاعي اللي بالصوف وال ressort، اليوم اني مسرور في الحرير والقصور. شو الملائكة اللي طالعة بالاجنحة، هذوك هم الدراري الصغار اللي قتلوهم تاع بن طلحة، والبنات اللي فرحانين ومزينين غير بتهبة، هما دوك اللي خطفوهم وقتلوهم الارهاب. ما لا وصي الامهات اللي جيونا للجبانة، بحد الكبر تاعنا اللي يبكيو ديما علينا. قولهم احنا في نعمة غير ما تحزنوش، الخير اللي رانا فيه كل ما تشوفوش ما تتصوروش. بعد قلت له حبس وش هاد الحس، صوت من البعيد فيه السياح تاع الناس. قال لي وش بيك هبط راسك شوف الهيك، بير كبير خارج منه ريحة الحريق. قال لي دوك العباد مساكن محرومين، كانوا عاقلين بصح ما يصدقوا ما يصليوا، كانوا تايهين لاتين ولا غافلين، يحبوا الخير بصح يديروا منه قليل. ثم حدشية كنت تشوف مال الاخرين، كانوا يديروا الشر فوق بعضاهم مخلطين، غامقين وفي غرقة سخونة غرقانين، بالخيط مخنوقين وفي الغرم مغلقين، شاعلين بالنار يتقياو غير الحجار، كانوا ياكلوا الحرام والنميمة مع الجار. ما لا وصي الكبار les jeunes و même الصغار، اللي ما يدوبش من درك la suite sûre cauchemar. في راسي كان des cauchemars، في راسي كان des cauchemars، ما راحوش خلاص ما راحوش خلاص. في راسي كان des cauchemars، في راسي كان des cauchemars، ما راحوش خلاص ما راحوش خلاص. في راسي كان des cauchemars، في راسي كان des cauchemars، ما راحوش خلاص ما راحوش خلاص. في راسي كان des cauchemars، في راسي كان des cauchemars، ما راحوش خلاص ما راحوش خلاص. في راسي كان des cauchemars، في راسي كان des cauchemars، ما راحوش خلاص ما راحوش خلاص. في راسي كان des cauchemars.